سلام سلام حباباتي les amis تاوعي كاع في كل مكان. حباباتي، حندير اليوم يوميات و partager. دائما قبل كل شيء نقول بسم الله، بديت عندي صليت، اللهم صل على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. واش حندير يوميات و partager؟ حندير دجاج في الكوشة، ما درت له غير les épices، درت له فلفل الكحل والملح، درت له شوية تاع التوابل تاع الشاورما، وما درت له ni زيت ni زبدة. دوكا نديروه في الكوشة كي طلق هذيك كاع الزيت تاعها يروح على كاع الكوليسترول، باش ندهنو شوية ب beurre بالزبده ونعاودو نرجعو في الكوشة. شوفوا حباباتي البطاطا، نقيت البطاطا هكذايا. واش ندير لها؟ تجينا شابه، ندير لها هكا الخل، نخلوها في الخل تاعها هكا، تجي هايلة ما شاء الله. خلوها في الماء تتنفخ. هاك الدجاج كيفاش جا محمر، الله الله. درت les frites. هذا هو عشاء يوميات وطبخ جميلة، عشاء اليوم خفيف وظريف. Bon، شهيتكم الصحة والهنا، دائما مع يوميات وطبخ جميلة، ان شاء الله خفيف وظريف. تهلاو في روحكم، شهية طيبة، شهيتكم الصحة والهنا. نتلاقاو ان شاء الله دائما خفيفة وظريفة. سلام.